هلا والله شباب بنات، حياكم الله. واليوم حنلعب لعبة PUBG Mobile، وزيد رجع لنا يا جماعة، زيد رجع الآن رجع. فشباب، حنلعب هسه game PUBG Mobile. اشتراك، تفعيل زر التنبيهات حتى يوصلكم كل شيء جديد من زيد فصل. زيد، سلم عليهم، المتابعين صاروا مو سامعين صوتك. طلاب على عمك. هاي اول تجربه لي، ما لعبت. والله حلو. أولي أولي. Watch لا. out! لا. هو شلون ننزل؟ زين، ننزل نشيت. تعالك. تعال، لا. زيد، loot شوية وروح جيب لنا سيارة بسرعة. اسمع اسمع، طيب تعال نبي الرجل الالي. دوقف، خليني ا loot. ما عندي loot ترى، بس WMP. اريد اخذ سلاح M4 شي. وانت زي ننزل عاد. شنو؟ ال jetpack ما يرضى ينزل. ايه، نتي شباب، نتي نتي، الله عليكم شباب. يعني اطلع كلي. نتي شباب، نتي، ابقى يمي. نبقى يا مجنون، تعبتنا وحيد. ايه، تعال على الاقل تعالوا لي. يا ولد، من اقوى واحد فيكم بالفيفا؟ العادية؟ بشنو؟ ولا في موبايل؟ زيد زيد. AK لك اللي تعالي تعالي لك انت، والله تعالي. لا لا، مو علي، مو علي يا زيد، لك زيد مو علي. بس حبيت اجربه، بس حبيت اجربه. شباب، هاي مال استدعاء لقيتها، بس احنا ما عندنا ارواح. يا زيد، اخذ علي بسرعه على مود وين؟ الولاي. وين ياخذني؟ تعال وراي. تروح ايش عنده ياخذني؟ بدلوت فينا، بس انت تلوت. Form up on me. بس انت تلوت ابراهيم، هاي دور من الاول. Watch out! Marked a زين. location. انتظرني. وين خلوت فيكم؟ اي، هنا هم اكو loot. تعالوا يمي، تعال زيد يمي، خذ علي وتعال. انا ما ادري، بس اتزوج. تمام. يا ولد، شدوا حالكم ترى، اريد ادخل، اريد كل بس مع رجل الآلي وين مطبب؟ يا ويلي، هذا رجل آلي، اني ورجل آلي. هياتي هياتي هياتي. كامل يا نص. هياتي هياتي هياتي، يمي يمي يمي، تعالوا كتلة زيد. زيد، روح دوس عليه. زيد تعال نلعب. تعال لك. واحنا شنو؟ اقدر. ويا دوس قد ما تروسينو وين طيبو. شباب، اذا اموت اطلع، اذا اموت اطلع. لا لا تطلع. فيها. Watch out! اخذ M4. بطل، finish finish. Watch ذاك out. finish، ذاك يا واقع knock. لك finish بسرعة. ما finish، ما finish. لك زين. حينزل حينزل، عالجني عالجني زيد زيد، انا منوك واحد. انتوا قاعدين تتعاركون وراي. Thank انا you. قاعد أشوفكم. Awesome. اكو واحد يمكن Thanks. فوقاني. اكو واحد انا كنت موقع knock، ما ادري بي وين. Help! لك لا، لك نتي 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 نتي. والله finish. خربيك علي، خربيك، اطلع زين. امشي علي. طبعا شباب، وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون بداية قاعد ال like والاشتراك تلوثني بعد. وتفعيل زر التنبيهات حتى يوصلكم كل شيء جديد من قناتي، و bye. بس قولوا.